عسلامة. دونك اليوم باش نتعلموا كيفاش نعملوا دي مارش دو ريزوليسيون دان بروبليم، كيفاه معناها باش نحولوه لبروغرام. باهي نورمالمون البارتي هذه هي اول بارتي تقراوها في التروازيام اني ليسي. باهي دونك باش نبداو بالانونسي هذه اللي هو écrire un programme qui va vous permettre de calculer et afficher la somme de deux nombres donnés de type entier. عندنا deux nombres donnés، يعني انت ما تعرفهمش، l'utilisateur du programme هو اللي باش يختارهم ويسيزيهم، وانت تاخذ لي دو نومبر هذوكم تعملهم كالكول وبعد تفيشوهم له اللي هو لليوتيليزاتور. باهي دونك اول ايتاب ديما هي البري اناليز. بري اناليز باهي في البري اناليز باش نستعملوا الميثود d'analyse descendante، c'est-à-dire باش نبداو من الريزولتا بعد التريتمون واحنا ماشيين حتى نخلطوا لي دوني اللي احنا باش نستحقوهم في التريتمون هذاك. دونك اول حاجه عندنا نحطوا اخر ريزولتا شنو باش يصير. باهي هوني اخر ريزولتا هو باش يكون لافيشاج دو سوم دو دو نومبر. دونك باش تحط اول حاجه افيشي la somme de deux nombres اللي انت مازلت ما تعرفهمش بيان سور. باهي دونك هذايا يتسمى l'objectif du problème. دونك هذا objectif de problème. باهي باهي l'affichage نتاع السوم هذايا بيان سور السوم فيها ديجا تريتمون باش يصير اللي هو الكالكول. دونك تريتمون باش يكون كالكولي لا سوم. باهي احنا في البروغرام نستعملوا دي فاريابل هما حاجات باش نحطوا فيهم دي فالور اللي هما ينجموا يتبدلوا، يعني كي تكزيكوتي البروغرام كل ما تكزيكوتي باش يتبدلوا لي فالور هذوما. باهي دونك مثلا هي بيسكو سوم، دونك نجموا نسميوها تو سامبلومون غران اس. دونك اللي هي ايغال شنو هي elle va avoir la somme de deux nombres. دونك كيف لي دو نومبر هذوك مازال نعطيهم اسامي ويلزمهم يكونوا ديفيرون. باغ اكزومبل n1 بلس n2. نتصور ديجا انتم كي قريتوهم معناها سميتوهم بنفس الطريقه باش تكون يلزم حاجه سينيفيكاتيف لو ماكس. باهي دونك البارتي هذه هي تريتمون. هذه اكزامبل سامبل اول اكزامبل. باهي هوني عرفنا اللي الايس قرا باش نلوجوها حسب السوم. دونك بيان سور حاجتنا ب ان ا و ان 2 والان ا والان 2 قالوا لنا ملوه بالكل اللي هما دو دوني. دونك نمشيو للبارتي اللي بعدها اللي هي دوني واللي هي باش يكون فيها ان ا و ان 2. دونك البارتي هذه هي لي دوني تحسهم دي زيتاب وكاينهم مقسمين. دونك اول حاجه نحطوا لوبجيكتيف نتاعنا اللي هي اخر حاجه معناها باش تصير، واحنا راجعين بالتوالي اللي قبلها اللي هو التريتمون. اي حاجه باش تصير اون جينيرال يبداو كالكول مثلا، واخر حاجه بالكل هي لي دوني. باهي بعد البري اناليز ديجا هي اسمها بري اناليز، دونك بيان سور اللي بعدها باش يكون هو لاناليز. باهي لاناليز ديجا كيما نتصور قريتوها تتقسم لدو بارتي. فما بارتي فيها التابلو ديكلاراتيف دي زوبجي. عندك دي زوبجي باش تعمل لهم ديكلاراسيون تاعهم، يعني باش تحط لهم الناتور والتيب نتاعهم، وعندنا بليزيور ناتور وبليزيور تيب. طبعا نمشيو بشويه كل مره نتعرفوا على تيب جديد. باهي وعندنا البارتي اللي فيها البروغرام باش يكون اون فرونسي معناها سامبل. كاينك باش تعمل تراديكسيون للشيما هذايا اون اكريتور. دونك باش يكون سامبل على الاخر، جوست فما شويه هكا معناها دي زيتاب تتعلمهم وكها. دونك اول حاجه نبداو بها هي التابلو دو ديكلاراسيون دي زوبجي. دونك تابلو
de déclaration des objets. تابلو هذا بون سامحوني خاطر مانيش قاعده نستعمل في مصر في حتى شيء، مي انا الحقيقه هكاكا معناها جو بريفير نعطي المعلومه كيما هي وكهو، معناها نتصور ما يقلقش باهي. عندنا اوبجي و ناتور ou type, ça dépend. باهي احنا هوني باغ اكزومبل استعملنا دي فاريابل قلنا عليهم قبيله اللي هما باغ اكزومبل هوني السوم اللي سميناها اس باش هو يعرفها شنو خاطر راهو البروغرام معناها بيت، كان انت الحاجه ما تفسرهالوش ما تعطيهاش اسم ما تعطيهاش فالور راهو هو مش يعرفها وحده مش باش يفهم وحده. باهي وعندنا الان ا والان 2 اللي قلنا يلزمهم يكونوا ديفيرون نو معناها خاطر هو ما يفرقش وحده، يلزمك انت تعطيه ديما حاجه ديفيرون باش هو يفرق سينو باش يقراها نفسها الان، يعني كي تحط هنا ان بلس ان عنده هو فالور وحده الان، دونك سميناهم ان 1 و ان 2. باهي دونك عندنا الاس اللي هي الريزولتا وعندنا الان 1 اللي هي دوني وعندنا الان 2 اللي هي دوني ثاني. باهي هو قال لنا ديجا فما حاجه واضحه على الاخر، قال لك لي دو نومبر دوني دو تيب اونتي، دونك من غير ما تكسر راسك الان 1 والان 2 اونتي خاطرهم ديجا دوني، وهو اون جينيرال كي يعطيك دوني راهو يا يقول لك التيب نتاعو يا يعطيك الفالور وانت تفهم الفالور نتاعو هو شنو هو التيب نتاعو، وتو كل مره نقراو تيب جديد. دونك توا نبداو بالانتي. Donc, bien sûr, le somme de deux entiers, c'est un entier, معناها مفيش كلام. Donc, احنا حسب الكالكول وحسب التريتمون نتاع لي فاريابل اللي ما نعرفوش التيب نتاعهم نعرفوا نطلعوا نحنا التيب نتاعهم، يعني ça dépend شنو هو التريتمون. مثلا هوني خاطر تريتمون سوم دونك نعرفوا السوم دو دو entiers قلنا انتي، مي اذا كان قالنا باغ اكزومبل ديفيزيون دو انتي سور انتي ينجم يكون غيال هكا ولا. دونك سا ديبون من التريتمون، دونك هوني تركزوا مليح في التيب نتاع لي دوني نتاع لي فاريابل اللي ماهمش دوني. باهي توا بيسكو كملنا البارتي نتاع التابل دي ديكلاراسيون توا ندخلوا في البروغراماسيون. باهي مش بروغراماسيون هي مي اناليز. دونك عندنا حاجات ديما يتكتبوا كيما هما، كيما باغ اكزومبل هوني نبداو بالنون دو بوين وتسمي الاناليز نتاعك، من بعد عندنا الريزولتا ايغال، وهوني باش تحط هكا لوبجيكتيف نتاعك هذاك مي سو فورم دوبيراسيون. باهي من بعد نبداو نرجعوا بالتوالي حتى لين في الاخر بالكل نلقاو نعرفش انا بون نورمالمون قلنا احنا هوني، مي انت حاول ما تكتبهمش ديريكت الكل، يعني انا جوست قاعده نعطي فيك في ستركتور اللي هي ديما نفسهم، يعني هذوما الحاجات ديما موجودين ومكتوبين دونك تكتبهم كيما هما. اي هوني في النون باش تحط نون دو لا ريزوليسيون. باهي باغ اكزومبل ديما حاولوا تحطوا اسامي سيغنيفيكاتيف ويلزم النون ما فيهوش اسباس و دو بريفيرونس مع يكون دي كاركتير. باغ اكزومبل احنا هوني هو شي باش يعمل كالكول دو سوم، دونك نسميوه تو سامبلومون كالكول سوم، وبيسكو هوني عندنا زوج كلمات واحنا قلنا ما يجيش انك تكتب اسم بسباس ما يفهموش، هو عنده هو باش يلقى نون دو بوين وديريكت الاسم، اي حاجه بعدك الاسباس راهو مش باش يحسبها نون، دونك نحطوا بيناتهم تيري 8. باهي في الريزولتا عندنا اخر حاجه هي قلناها هو لافيشاج دو سوم، دونك باش تكون اكريغ بيسكو نحنا هوني علاش نقولوا اكريغ على خاطر البروغرام هو اللي باش يعملهم الحكايات هذوما، دونك انت يلزمك تحكي باسم البروغرام، انا كبروغرام شنو باش نافيشي ليوتيليزاتور نتاعي ولا شنو باش ناخذ من ليوتيليزاتور نتاعي ولا شنو باش نعمل انا كاوبيراسيون. دونك احنا هوني شنو انت باش تافيشي، يعني انت باش تقولوا يا بروغرام اكرير، فهمت معناها انا كبروغرام اكرير اس لشكون اكرير اس لليوتيليزاتور مريقل، دونك تبدا انت باش تافيش حاجه لليوتيليزاتور باش تستعمل اكرير. باهي اكرير اس توا الاس هذيا منين جات توا، دونك ندخلوا في البارتي نتاع لي زوبيراسيون لو تريتمون. باهي دونك الاس ريسوا، هذه ريسوا يعني راهو عندك فاريابل اسمها اس باش تفكتي لها فالور يعني تحط لها فالور، كأن عندك اون كاز ميموار معناها هكا بارتي في الميموار نتاع مثلا البي سي
مسميها هو سي بون اس، عطيها ادريس امورها بريقله، مسميها ايش يهمكم في الكلمه اللي ما تفهموش ادريس ولا شنو، ركزوا جوست في هذايا. وانت باش تحط لها، ريتك تعمل هكا الفلاش، باش تحط لها فالور. الفالور هذيك بيان سور تنجم او كور دو بروغرام تتبدل، مي الاسم باش يقعد نفسه اس. دونك انت وين تعمل اس غسوا باش يمشي لك الفالور هذيك ويبدلها بفالور اخرى، مي نفسها بكاز ميموار نفسها نتاع الاس. مادامك تعيط الاس غسوا راك باش تبدل في وسط الاس. دونك اس غسوا شنو قلنا؟ ان 1 بلس ان 2 اللي هما هذوما الزوز قلنا دي دوني هكا ولا. دونك يلزمنا ناخذوهم من عند لوتيليزاتور. كيما هوني نعملنا اكريغ للسوم، توا بالعكس باش نقراوهم من عنده هكا ولا. باهي دونك عندنا ان 1 ايغال دوني. باهي هوني معنيش النوسيون تاع الليغ تاع تجي من بعد، توا عندنا نوسيون نتاع انك تفسر لي دوني ايغال دوني. يعني هذيا تتسمى ديجا من لي كاركتيرستيك نتاع الاناليز، انها تكتب لي دوني بالفاصون هذه، خاطر من بعد راهي باش تتبدل في لي زيتاب الاخرين. دونك والان 2 زاد كيف كيف دوني. دونك هذا يتسمى لا بارتي لا بلو سامبل، انك انت باش جوست قلنا tu vas traduire الشيما نتاع البري اناليز. باهي في الفان لازمك تكتب اسم البروغرام كيما كتبنا من الاول كالكول سام هكا هو.